شايفه؟ في قطة العسلات الفلسطينية بس ايه رجل الجوارينا طيب؟ طب وين الوردة دي؟ اكتب على جنب رجلك؟ لكن واضح على من جيب كتير دي الحتة دي سودة، كانت الأوضة حلوة حلوة جو، هي حلوة مرينا حلوة في الصورة جو. ايش الربع جو حلوة. أنا خلا من هنا. أنا اللي لابسة. أنت حلوة أنت عارفة. أنا نفسي أكون متغندف. لا نفسي أنا نفسي مع بعض. أنا نفسي أكون متغمسة أنت حلوة جوي. عاطفة العين. ذكرنا عبيد كلام من وين؟ عاطفة عاطفة أقول عايشة محدث. أعمل إيه تاني؟ اشتري واحدة من ستي بتتفرج عليها. تعالى يا ستي، ما أنا أساسا معلم ستي تلعب. يا ستي تبغى تلعب. بص يا وريخ انا قاعدة تلف وهدو بس أنا بس الدش ده. اشتريت. ما شاء الله.
جاي يروح مع الساعة كل الفرح الخطوبة انت تروح انا قاعدة الحمد لله لوحدك. وانت كانت ستي؟ لا انت روح تصور لي العروسة والعروسة ما قاعدين مع بعض. لا ما انا مش هصور. تليفوني باظ. ماشي حبيبتي. عشان ماما بتشتغل والهم في الدرس وانت اللي جاي. وانا هدفنك يا حبيبتي. شكرا يا مريم. انت اكتر واحدة بحبها يا مريم. تعالى في التليفون. تعالى مهم.